infinite impulse response filter. هاي طبعا ايش هاي تعني؟ انه عندنا الفلتر اللي هو IIR، هذا الريسبونس IN او output، هذا الانبوت XN. اذا كانت XN هي impulse يعني زي هيك، هاي N وهاي XN يعني دي دلتا N impulse. فإذا كان الانبوت then الاوتبوت بيكون infinite دائما، عكس FIR اللي هو finite بس هاي infinite. هسه هاي الايكويجن اذا انت بتعرفها هي الديفرنس ايكويجن لل FIR. اوكي طبعا هون بي كي اللي هي سيكونس، نعمل واحدة مثلها بس انه السيكونس تختلف اللي هي AL from L equal to 0 to N. هاي فيدباك وهاي فيد فورورد لل FIR. هسه شو نعمل؟ بنطلع واحدة برا، يعني نبلش ب L equal 1، ف A0 هاي A0 راح نطلعها برا، فبالصفي هون A0 تساوي 1، فهاي يعني A0 هون أو A0 هون تساوي 1. هسه بننقل هاي الإكويجن اللي هون على الجهة الثانية اللي هي بالصفي هاي هون. أوكي طبعا لما ننقلها هاي المفروض AL بتكون ماينص، بس نبلش من L equal 1 to N، وهاي الفورورد فيدباك، في حين هاي الفيدباك هاي فورورد فيد وهاي الفيدباك أو تغذية رجعية. فبالصفي عندنا ال AL sequence تساوي، بلش بواحد لأنه A0 هون واحد، بعدين A1 A2 وهكذا. هسه بي كي زي ما كانت بالاف اي ار تبلش B0 B1 B2 وهكذا، هذول السيستم سيكونسز. اوكي هسه عندنا ال FIR. اوكي notice the sign change هون مكتوب انه the coefficient count n plus 1. منين اجى ال1؟ لانه عندنا هاي هون عندنا واحد، اوكي اللي هي A0 تساوي واحد. فلما نرسم لنفرض ان عندنا ال n تساوي اللي هي الليمت upper limit، لاحظ هون upper limit m و n. لما يكون عندنا n تساوي m تساوي 3 بدنا نعمل expansion. فلما نعمل الاكسبانشن بصفي عندنا yn تساوي A1 طبعا from L تساوي 1 A1 yn minus 1 plus A2 yn n minus 2. هاي مش مبينة هون plus إلى الأبد من حتى 3. وهون عندنا بصفي ال V0 طبعا بلس اللي هي الهاي expand هاي هسه x n minus 0 plus
B1 xn minus 1 وهكذا حتى الليمت أو إلى الأبد. فهسه عندنا هنا الفيد فورورد اللي هي هاي زي الاف اي ار لاحظها، وهاي الفيد باكورد. هسه كيف صارت هاي؟ بدنا نطبق المعادلة اللي هون الاكسبانشن. فهون عندنا اكس ان ماينس 1 لأنه عدينا زي ماينس 1، هون زي ماينس 2 لأنه عندنا زي هون وزي هون، وان 3 لأنه عندنا ماينس 3 لأنه عندنا 3 ديليز زي 1 زي ماينس 2 من هون لهون عندنا 3 ديليز من هاي النقطة لهاي النقطة، فيطلع عندنا ماينس 3. اوكي لما نضربهم ببعض كونفولوشن. فهسه الكوفيشنت طبعا اكس ان ضرب بي 0 هاي اكس ان ماينس 1 ضرب بي 1 اللي هي مباشرة تطبيق المعادلة لما عملنا لها اكسبانشن هون، واكس ان ماينس 2 ضرب بي 2 واكس ان ماينس 3 بي 3. الفيدباك نفس الشيء بين هذا النود وهذا النود. لاحظ هون عندنا A0 تساوي 1، هنا 1. اوكي هاي A0 دائما 1. yn minus 1 هذا أول ديلي هذا النود، بعدين عندنا ديلي n minus 2 yn minus 2، بعدين عندنا ديلي n minus 3. so z minus 1 z minus 1 z minus 1 لحتى z minus بصفي هو z minus 3 الكوفيشنت، فبالصفي عندنا n minus 3. هسه نضرب هنا هاي دايركت فورم yn minus 1 a1 ضرب هاي هون تلاحظ a1 هاي ضرب yn minus 1 اللي هي لما نجي هذا الباث. اوكي طبعا بلس هاي كيميلتيف صم، وهاي نفسها هاي إذا بدك ترسمها y minus 2 ضرب a2. اوكي yn minus 3 a3 ضرب a3، بعدين sum plus cumulative sums like plus equal ضل نجمع. طبعا هاي ممكن تكون to any order لأن ممكن بنضيف yn minus 4 بنضيف delay و a4 وهنا نفس الاشي yn minus 4 ضرب b4. اوكي لو عملنا example مثلا هون مثلا sketch this filter or خلينا نقول first order difference equation اللي هي yn تساوي 2 حطينا 2 هيك yn minus 1 plus xn، وهاي خليها واحد الكوفيشنت اللي هي بي 0 n. نعملها على الصيغة الفورم هاي الجنرال فورم هون، بس إذا مش الكوفيشنت مش موجودين معناها هم 0. فنبلش هاي اكس ان هون ننزل على فيش عندنا بس فيش عندنا ديلي. اوكي فما بدناش هاي، اذا بنحط الديلي بدنا نشيلها فنبلش من اول جديد. فنبلش هون اكس ان وهاي بي 0 طبعا اللي هي 1 هاي، بعدين عندنا summing sign هون. هسه بنروح هاي بتظلها ماشية اللي هي A0 تساوي 1 هاي yn
هسا بدنا نعمل هاي بنحط ديلي زي ماينس 1 وبدنا نحط اللي هي A1 هون، بس هاي فيها ايش 2، وبعدين بدنا نحط summing sign إذا إجا من تحت هون، بس تحت كله زيروز الكوفيشنتس، بعدين بنكمل بهاي الطريقة. هسا بنلاحظ إنه هذا النود هون يساوي هاي هون عندنا yn minus 1 لأنه مرينا بديلي، فهذا النود يساوي 2yn minus 1 2yn minus 1، يعني ضربنا هاي بهاي. اوكي yn minus 1 ضرب 2. هسا في عندنا بلس هذا النود اللي هنا شو يساوي 1 اللي هي B1 or B0 ضرب XN. هاي النقطة شو تساوي هاي، لأنه عندنا إشارة جمع هذا النود وهذا النود، فبالصفي عندنا هاي النقطة هون تساوي، نحطها هون اللي هي x1 ضرب xn minus 1 عندنا بلس 2 yn minus أبس، هاي فيش عندنا minus 1 هاي برا. أوكي هون عندنا 1 تساوي yn، واللي هي مشابهة لهاي الإكويجن اللي هي هون. أوكي فبالصفي الإكويجن بدنا نبلش بنحط البلس ساين هون، بدنا نحط هاي A0 equal 1 وبدنا نحط yn هون. وهسا أي إشي في ديليز بدنا نحط yn minus 1 هون وبنكمل ب A0 A1 هاي بنحط فيها 1 2 وهون بنكمل في عندنا بلس ساين. ليش؟ يعني ما فيش داعي نحط نضل ماشيين، بس انه اذا عندنا another issue هون، فبالتالي هاي ما فيش داعي إلها، فنقدر نعمل هيك مباشرة. اوكي هون طبعا B0 من B0 اللي هي 1 وهاي XN، ولما نجمع هذا النود مع هذا النود يساوي هذا النود اللي هو yn. اوكي شكرا.